بلاش تشتروا عيش تورتيه تاني عشان انتوا هتعملوه في البيت بعد الفيديو ده. هنعمل مع بعض النهارده عيش تورتيه خطير بالقمح الكامل، وممكن نعمله بعيش بدقيق ابيض كمان، مفيش اي مشكله يعني. طلع لنا كميه رهيبه وطري طراوه مش طبيعيه. عايزه اقولكم كمان هيبقى طبعا اوفر كتير من ما نشتريه من بره. المكونات كلها هكتبها لكم تحت في الكابشن. هنحتاج دقيق قمح كامل او دقيق ابيض عادي جدا، هنحتاج زيت، رشه ملح، بيكنج باودر، وكده احنا خلصنا. مش هنحتاج غير الميه بتاعتنا. مقدار الميه لازم تكون الميه سخنه، ماشي، مش ساقعه ولا دافيه ولا فتره، لا ميه سخنه. نعجن العجينه معانا كويس قوي لغايه ما تلزقش في ايدينا، نسيبها ترتاح نص ساعه بس، وبعد كده نبدا نقطعها كور كده وعلى قد الحجم اللي احنا عايزينه. وبعد كده نبدا بقى ان احنا نفردها الاول بايدينا عشان تاخد الشكل المدور، وبعدين نفردها بالنشابه زي ما انتم شايفين كده، نوصلها للرفع ده. بعد كده هنجيب الطبق او الحاجة اللي احنا عايزين نقطع الحجم بتاعنا عليها، الشكل بتاعنا عليه، عشان يبقى منتظم ومستوي. والباقي ده طبعا هنلمه ونعمله واحدة تانية في طاسة بقى على النار زي ما انتم شايفين كده، على نار وسط، مش نار لا عالية ولا نار واطية. وبعد كده لما نطلعها من على النار نغطيها بكيس وبعدين عشان تفضل طرية، ماشي. دي اهم خطوة. لما نيجي نخزنها بقى هنحط كل 2 وما بين كل 2 كيس، ونحطها في كيس ونحطها في الفريزر ونطلع منها على قد الاستخدام بتاعنا. جربوا الوصفة دي وابعتولي. باي.